السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. بقالي فترة مش بصور فيديوهات خالص، مش بعمل حاجة. وكنت بجهز للفيديو ده وبجهز لكذا فيديو، بس لسه يعني ان شاء الله هينزلوا قريب، يا رب يعجبوكم. الفيديو النهاردة هيكون عن تجهيز شنطة الولادة. طبعا انا خلاص يعني ادعولي بقى، خلاص يعني انا في نص التامن كده، يعني فاضل لي شوية وادخل على التاسع. فقلت قبل ما ادخل التاسع بقى، عشان لو حصل اي حاجة يعني في اي وقت ابقى جاهزة، فلازم اكون مجهزة الشنطة بتاعة الولادة. شنطة الولادة اللي هي هروح بيها اول ما وانا رايحة اولد خلاص. مش الحاجات بتاع البيبي والكلام ده، لا. الحاجات اللي انا هروح بيها المستشفى يعني، او العيادة. انا بولد في عيادة خاصة جنب البيت هنا. فقلت بقى طبعا البنات بتبقى محتارة هتاخد ايه معاها، وخايفين ياخدوا حاجات بزيادة، او خايفين ان هم حاجات تنقصهم هناك ويحتاسوا والكلام ده. وانا طبعا في اول حمل ليا المرة اللي فاتت كنت فعلا محتاسة الحوسة دي، وقعدت ادور كتير واسأل واشوف، اعمل سيرشات واتفرج على فيديوهات كتير قوي على ما قدرت اجمع. وطبعا التجربة كمان عرفتني ايه الحاجات اللي كانت مهمة وايه الحاجات اللي كانت مش مهمة. ايه اللي خدته وحسيت ان هو ملوش لازمه، وايه اللي ما خدتوش ولقيت نفسي احتجت من غيره والكلام ده كله. فان شاء الله الفيديو النهارده يكون مفيد يا رب، وكل البنات اللي داخلين على ولادة كده يقوموا بألف سلامة. ودعواتكم لينا كمان، اولد على خير ان شاء الله. المهم، انا باذن الله يعني المفروض ان انا هولد في رمضان، وكده فاضل لي شهر واخلص التاسع. فممكن يعني بعد اسبوعين 3 4 الله اعلم بقى. فقلت هجهز معاكم الحاجات، ويا رب الفيديو يكون خفيف عليكم. طبعا في احتياجات ليك انتي، حاجات هتجهزيها ليكي وحاجات هتجهزيها للبيبي. هنتكلم الاول. انا حاطه بس الحاجات دي عشان بحب قوي الحاجات الصغنونه الحلوه دي. هنتكلم الاول على الحاجات بتاع البيبي، ونخلص منها كده ونحطها مع بعض، وبعدين نتكلم على الحاجات بتاعتنا. تمام. اول حاجه بقى الحاجات اللي هتاخديها للبيبي. طبعا هتاخدي غيار كامل، كوفرتا. هنحط بس الحاجات، هطبق الكوفرتة كده عشان نحط الحاجات جوه بعض. طريقة تحطيها ازاي عشان برضو هناك متبقيش محتاسة، وما تحسيش بقى ان ممكن حد مش عارف يطلع الحاجة من الشنطة، او مش عارفة ايه، او طبعا انت هيبقى فيكي اللي مكفيكي يعني. فايه تكوني مجهزة الحاجات جوه بعض. فهحط كل الحاجات بتاع البيبي جوه الكوفرتة. طبعا طقم كامل داخلي، وخدي معاكي يعني خليهم سوربتتين خارجيين احتياطي بس مش اكتر يعني. لو حصل اي حاجة، آه، بهدلت، وقع عليها حاجة، يعني بصي احتياطي وخلاص. مش هتخسر يعني. انا هحط 2 عشان احتياطي، وكده كده يعني هتلبس اللي هتلبسه وهنرجع بالتاني، يعني مش هيروح في حتة. وبرضو عايزة اقول حاجة. انا دلوقتي كل واحد عارفة ظروفها، انا بتكلم على احتياجاتي انا عارفه انا مثلا هولد طبيعي باذن الله، عارفه ان انا بولد فين، عارفه انا هبات في المستشفى ولا لا. كل واحده على حسب ظروفها. فانا بتكلم انا مثلا بولد كمان العياده اللي بولد فيها جنب البيت، فمش بروح مكان بعيد. فكل الحاجات دي بتفرق هتاخدي لبس قد ايه، هتحتاجي ايه، هتاخدي مثلا شاور وانت هناك في المستشفى ولا لا. لو هتاخدي شاور بيبقى احتياجات تانية، هتاخدي مثلا شاور ليكي، هتاخدي مشط، ممكن تاخدي غيار ليكي بزيادة. انت كده كده هتاخدي غيار اساسي، حتى لو هتولدي هترجعي بعد كام ساعة. بس لو هباتي طبعا هتاخدي بزيادة. لو هباتي هتاخدي للبيبي كمان بزيادة، هتاخدي له بامبرز بزيادة. فتبقي انت عارفة ظروفك. على حسب انت تعرفي تفهمي الموضوع وتعرفي ظروفك ايه، وهتقعدي قد ايه هناك، وتاخدي على قده. مش حلو، مش هيصة هي ناخد وخلاص كله. واحدة مثلا عارفة ان هي هتولد وهترجع في نفس اليوم، أو هتولد طبيعي او كده، تقوم واخدة مليون حاجة. هي كده كده مش هتحتاج غير مثلا غيار هتغيره بعد ما تولد وخلاص هترجع بيه. فانت مش محتاجة اكتر من غيار نظيف. فخلينا متفقين كده، انا بقول على احتياجاتي انا. هولد طبيعي باذن الله، وهولد جنب البيت، مش هبات في المستشفى. تمام. فكده حطينا اهو سلوبيتا داخليه و2 خارجي احتياطي. آه حفاضات بقى البامبرز. انا هاخد معايا 4 برضو احتياطي، يعني لو هطول شويه حصل اي حاجه.
هو طبعا اكيد مش هحتاج يعني غير 2 بس برضو يعني احتياطي شوية، ممكن يحصل اي حاجة ابقى مثلا تعبانة شوية ولا حاجة، ممكن اطول طبعا الشامبو، لان هما غالبا يعني بيحموا البيبي هناك. ساعة عمر احتاجوه، يعني ساعة عمر حموه بيه، وعادي مادام عيادة خاصة او كده بيحطولك الحاجة تاني. لو هتولدي في مستشفى حكومي حاولي يعني تجيبي العبوات اللي هي الصغننة خالص، في طبعا عبوات اصغر بكتير، وفي عبوات اسمها عبوات سفر تقريبا، بتبقى صغنونة قوي، هاتيها على القد عشان ممكن ما يرجعوهاش يعني يدوسوا على الحاجة. هتاخديه فوطة برضو للبيبي، تمام. هحط الحاجات كلها كده جوه بعض والفها مع بعض عشان اللي يطلع ابقى مسهله كمان على الناس اللي معايا. يعني انا عارفه معاكي مثلا اختك، معاكي زوجك او اي حد، هتقولي لها الكوفرته هتطلعيها فيها لبس الايه، فيها لبس البيبي كله مع بعضه، تمام. حاجتك انتي بقى طبعا هتختاري اكتر حاجات مريحه، يعني اكتر عباية او حسب لبسك، يعني اكتر حاجة طرية ومريحة وناعمة. انا العباية دي فسكوز اصلا خفيفة وطرية جدا ومريحة في اللبس وواسعة وكل حاجة، عشان انتي مش هتبقي مستحملة. طبعا انتي على حسب هتولدي في صيف او شتاء، انا هولد في صيف يعتبر، فهبقى مش مستحملة ان انا البس حاجة تقيلة. برضو لو انتي هتولدي في شتاء هتاخدي حاجة قطيفة كده ناعمة، وبرضو تكون مريحة وواسعة وفضفاضة عشان ما تتخنقيش، لان حتى لو كده هتبقي برضو مخنوقة ومش طايقة ان انتي تلبسي حاجات صعبة او كذا حاجة او كده. فتاخدي عباية واحدة قطيفة تقيلة، بحيث ان انتي مش هتعرفي تلبسي كذا طبقة يعني فوق بعض وبادي ولا هيكول او كده. فانا هاخد دي و ثواني، هاخد دي كده قلت عشان طرية جدا، وكمان ممكن افتحها لو روحت مثلا البيت، ممكن ابقى افتحها عشان الرضاعة، بس انا عشان هرجع على طول من المستشفى مش هحتاج ان انا ارضع هناك. برضو انتي لو هترضعي هناك او هتباتي فهتضطري ترضعي، لازم تاخدي حاجة بزراير او حاجة بسوس. يبقى خدتي طبعا، هتاخدي عباية وهتاخدي اساسي يعني غيار كامل داخلي وخارجي، تبقي واخده غيار داخلي برضو، وبرضو بنطلون، انا واخده بنطلون قطن يعني خفيف خالص وقطن وناعم جدا، بحيث انه يبقى سهل عليا وبرضو واسع، فيبقى مريح كده يعني ما احسش باي صعوبه وانا بلبس. وطبعا مناديل، وهتاخدي برضو صابونه ليكي، وطبعا كحول اساسي، بس انا مش لاقيه ازازه الكحول، لا ادور عليها مش لاقيها دلوقتي. وشبشب بقى، حاجه مهمه جدا خلي بالكم، لان انتي ما بتبقيش قادره بجد، يعني انت مش قادره تلبسي اي حاجه يعني مش قادره بقى ان انت تلبسي كوتشي وشراب والحاجات دي خالص، وانت كده كده هتنزلي عربيه هتروحك يعني اكيد. هتاخدي برضو فوطه ليكي، يبقى كده الفوطه ليكي وفوطه للبيبي. حاولي برضو يعني على قد ما تقدري تاخدي فوط تكوني مستغنيه عنها، عشان انا الفوطه اللي خدتها اتبهدلت جدا مني وباظت اول مره. فهحاول يعني المره دي نعمل كده، او تبقي واخده معاكي يعني، اعتقد لو في مستشفى هيبقوا موفرين حاجات زي كده، لكن عشان عياده خاصه فهبقى يعني واخده حاجه تانية بقى، مثلا زي بشكير قديم او حاجه جديدة. دي كده بالنسبه لاحتياجات اللي هو هتقعدي ساعتين 3 4، يعني مش هتقعدي يوم كامل في المستشفى او في العياده. لو هتقعدي اكتر من كده هتحتاجي طبعا حاجات اكتر من كده، هتحتاجي تزودي الحفاضات بتاع البيبي، هتحتاجي تاخدي حفاضات ليكي، هتحتاجي تاخدي غيار اكتر للبيبي طبعا، وهتاخدي غيار ليكي اكتر. الشبشب ده هينفعك في كل الحالات، هيبقى حلو لو انت كمان هتولدي قيصري هتضطري تطلعي وتتمشي في المستشفى وتلفي او كده. ينفعك برضو لو انت طبيعي، لان انت مش هتبقي قادره تلبسي حاجه وعايزه حاجه سهله، يعني اي شبشب سهل بالنسبه لك، حاجه سهله البسيها، او سابوه او صن يعني، حاجه كده تخشي فيها على طول يعني. آه طبعا برضو لو هتولدي في مستشفى مثلا وهتولدي بنوتة وهتحتاجي تجيبي لها حلق طبي، او يعني هتخرمي لها ودنها والكلام ده، برضو هتبقي عامله حسابك في الحلق. هتبقي عامله حسابك في حاجات تانية ليكي لو هتباتي. فدي كده احتياجات الكام ساعة، بس كام ساعة وهتروحي. يا رب الفيديو يكون عجبكم ودعواتكم كده يا رب
اخلص على خير. نفسي قوي اخلص يعني قبل، يعني لو اول رمضان كده يبقى كويس. مش عايزه اطول في رمضان عشان عايزه ابقى يعني شميت نفسي ورقت شويه على العيد. ويا رب كل البنات يا رب اللي داخلين على ولادة يقوموا بألف سلامة ويهون عليهم وتبقى ساعة سهلة على الكل يا رب. ويا رب يكون الفيديو عجبكم. وما كنتش طولت عليكم واكون قدرت افيدكم بحاجات بسيطة يعني. ودي فعلا الحاجات اللي هتحتاجيها، مش هتحتاجي اكتر من كده لو انت هتقعدي كام ساعة، لان انا جربت الموضوع ولقيت ان ما مش هتحتاجي اكتر من كده. كنت خايفة فعلا ان ممكن حاجات تنقصني او كده، لا باذن الله باذن الله. ربنا معاك يا رب وما تقلقيش. والموضوع مش صعب، مش هتحتاسي يعني ولا الدنيا هتبوظ ولا اي حاجة. هي دي الحاجات الاساسية. ويا رب يكون الفيديو عجبكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.